عزيزي المشاهد، إن شاهدت مبنى المستشفى سوف يأتي إلى ذهنك كل القصص المرعبة عن الأرواح والأشباح التي قد تكون قرأتها أو شاهدت أحد الأفلام عنها. فهذا المبنى العتيق تشعر وإنه قد تحول إلى شبح، وظل المبنى يحمل الذكريات المريرة وأرواح لأفراد عذبوا حتى ماتوا، والجدران المظلمة الكئيبة تحكي آلاف القصص عن المساكين الذين ماتوا. شبابيك وأبواب تفتح وتغلق من تلقاء نفسها، صرخات مشحونة بالألم والحزن تتردد داخل المبنى من دون أن يعرف أحد مصدرها. أشخاص مجهولون يظهرون ويختفون بسرعة كبيرة في الظلام من دون أن يعلم أي شخص من هم ومن أين أتوا. على قمة أحد التلال بالقرب من مدينة لويفل الأمريكية هناك بناية ضخمة ذات 5 طوابق، أطلال تبعث شعورا بالخوف في قلب من يراها، لأنها غارقة في الظلام ومهجورة إلا من بعض الحيوانات والطيور. ضخامة البناء قد تدفع الإنسان للتساؤل بدهشة عن سبب بقائه خاليا ومهملا، وقد تزداد دهشته حين يعلم بأن هذا البناء كان يوما ما مؤسسة صحية كبيرة تنبض بالحياة وتعج بالناس كخلية نحل. عدة بلاغات قد تقدم بها السكان القريبين من هذا التل، لأنهم يشاهدون ليلا الكثير من الكرات التي يتم قصفها من المبنى. وليس هذا فقط، بل يجري وراءها أحد الأطفال الذي قد يكون مرتديا زي مدرسي. يجري هذا الطفل وراء كرته ليلتقطها، ثم يجري مسرعا ليعود إلى المستشفى. كما إن هناك إحدى الفتيات الصغيرات التي تخرج من مبنى المستشفى وتظل تضحك وتضحك مثلما الأجراس تدق، ثم تجري لتختبئ في هذا المبنى. يقال بأن الأمور الغريبة التي تحدث داخل المبنى لها علاقة بماضي. فقبل سنوات طويلة كان هذا المبنى الضخم يستخدم كمصحة لمرضى الموت الأبيض، وهو الاسم الذي كان الناس يطلقونه على مرض السل قبل قرن من الزمان. في تلك الأيام كان السل من الأمراض المستعصية التي لا علاج لها، لأن الطب لم يكن قد توصل بعد إلى تصنيع المضادات الحيوية التي بإمكانها القضاء عليه. وبغياب المضادات الحيوية واللقاحات كان المرض ينتشر حول العالم كالوباء، فاتكا بأرواح ملايين الناس. من كان مصيره الموت داخل المصحة فكانوا يغادرون عبر نفق طويل ينحدر لمسافة 150 مترا أسفل المصحة نحو بوابة صغيرة تقع عند قاعدة التل. كانت جثث المرضى تسحب ويتم إخراجها عبر هذا النفق لكي لا يراها بقية المرضى. ويقال بأن بعض العاملين في المصحة كانوا يتعاملون مع جثث الموتى برعونة، فكانوا يقومون بسحلها أو دحرجتها كالبناميل إلى أسفل النفق ليكدسوها مع بقية الجثث. وبسبب هذه التصرفات اكتسب هذا النفق سمعة سيئة، ودارت الكثير من القصص المخيفة حوله. وفي عام 2001 اشترى المبنى زوجان قاموا بتنظيم جولات سياحية لعشاق قصص الأشباح والأحداث الغامضة، وسرعان ما صار المبنى من أشهر الأماكن المسكونة في أمريكا. أخذ الناس يتحدثون عن الأصوات الغريبة التي تتردد في المبنى، الأبواب التي تغلق وتفتح من تلقاء نفسها، والمصابيح القديمة التي تضاء رغم أن الكهرباء مقطوعة عن المبنى منذ عقود، وصرخات الرعب القادمة من نفق الموتى الموجود أسفل المبنى. هناك العديد من الأشباح في ويفلي هيلز، وقد اكتسب بعضها شهرة واسعة. ففي الطابق الثالث هناك شبح الطفلة ماري التي زعم العديد من زوار المبنى بأنهم شاهدوها وهي تركض بسرعة بين الغرف المظلمة. هناك شبح طفل آخر لا يقل شهرة عن ماري،
إنه شبح طفل يسميه الناس تيدي، ويقولون إنه يجري عبر ممرات المبنى المظلمة مطاردا كرة الجلدية القديمة. هناك أيضا بعض الزوار الذين سمعوا أصوات أطفال تصدر من سطح المبنى، أصوات تترنم بأغاني قديمة وضحكات غريبة كأنها صادرة عن مجموعة من الأطفال يلعبون ويمرحون. الطابق الخامس عادة ما تتردد داخله أصوات غريبة، خصوصا في بعض أجنحته التي كان يحبس فيها مرضى السل الذين أصيبوا بالجنون. أما الأجنحة الأخرى فكانت مخصصة للأطفال والسكن الممرضات. وفي هذا الطابق تقع أكثر الأماكن رعبا في المبنى، إنها الغرفة الشهيرة رقم 502. قصة هذه الغرفة تعود إلى عام 1928 عندما كانت تسكنها إحدى الممرضات الشابات التي انتحرت لأسباب مجهولة. شنقت نفسها داخل الغرفة وبقت معلقة لفترة طويلة قبل أن يعثروا عليها. الفتاة كانت عازبة، لكن الأطباء الذين شرحوا جثتها اكتشفوا بأنها كانت حامل عند انتحارها، وما زال الغموض يدور حول ظروف حملها وانتحارها حتى يومنا هذا. لكن قصة الغرفة لا تنتهي هنا، فبعد 4 سنوات على حادث الانتحار سكنت في نفس الغرفة ممرضة أخرى، والغريب إنها هي أيضا انتحرت لأسباب مجهولة. خرجت من غرفتها في إحدى الليالي ورمت بنفسها من فوق سطح المبنى فهوت ميتة في الحال. ويقول العديد من زوار المصحة بأنهم شاهدوا شبح فتاة شابة ترتدي ملابس الممرضات البيضاء وهي تدخل إلى الغرفة رقم 502، وحين يتبعونها يفاجئون بأن الغرفة خالية تماما. وعندما قامت السلطات بدخول مبنى المستشفى حديثا بناء على البلاغات التي تقدم بها السكان، وجدوا أن الطوابق جميعا بها ظواهر غريبة، ولكن الطابق الخامس الذي تقع به الغرفة 502 كان الأكثر غرابة. سمعة المبنى المخيفة لا تقتصر على قصص الأشباح، فقد صارت شائعات في السنوات الأخيرة بأن بعض الجماعات السرية مثل عبدة الشيطان اتخذوا من المبنى مقرا لممارسة طقوسهم السحرية والشيطانية. لذلك قام مالك المبنى عام 2008 بإحاطته بسياج حديدي، وتم وضع كاميرات مراقبة وحراس يراقبون على مدار الساعة. لا أحد يعلم لماذا هذه الحراسة المشددة على خرائب مبنى مهجور وماذا يحدث في الداخل.